اليوم اختي اللي عايشة بالموصل راح تجيني، وان شاء الله اسوي لها عشا دولمة، وان شاء الله تطلع كلش طيبة. بما انه الجدورة اللي عندي صغار، فقررت افتح الجدر اللي ضامته من زمان، اللي هو شوية اكبر يعني حجم موجود عندي، لهذا هسوي unboxing لعيون اختي وتدلل. وها هي، وبسم الله الرحمن الرحيم. هاي أكثر مرحلة أحبها، أحب أخلي شو اسمه بهاي الطريقة. بسم الله الرحمن الرحيم، إن شاء الله تطلع طيبة. أول مرة أسوي طبعا هيجي كبيرة، فما متأكدة تطلع طيبة لو لا. كل مرة أسوي شوية تطلع طيبة، بس إن شاء الله. ووصلت اختي الحبيبة، والدولمة مالتي طلعت طيبة كلش. يلا حتى قبل. هاي دولمة طيبة رغم المشاكل والاشياء، هاي دولمة ان شاء الله تطلع طيبة. حتى قبل. واطيب دولمة من ايدي المن لاختي زينب ام عباس.